الوغ الطريق باينه ميك اب ارتيست. حنايا في الرباط 17 سنه ديال الحرفه، يعني مده طويله الحمد لله. الحرفه زوينه وانا من النوع اللي تعجبني خدمتي بزاف. الوغ التجربه هي تجربه زوينه. الوغ المشيه ديال مصر هي مشينا كاقتناع. الوغ ديما تنقولها وديما تنعاود نرددها بان لو ماكياج سي موهبه. الوغ كانت عندي الموهبه ونميتها. الوغ باش نميتها مشيت مشيت لمصر وخدمت فيها وتعلمت فيها وقريت فيها لي زيفي سبيسيو. شنو هما لي زيفي سبيسيو؟ هو الماكياج دو سينما. الوغ باش قرينا فيها مده عامين تعلمنا بيان سور ووصلنا النيفو اللي ولينا حنا تنخدموا حتى المشاهير، منهم بزاف، منهم نبيله عبيد، منهم الفنانه نبيله عبيد، منهم الفنانه شيرين، منهم الفنانه الكبيره سميره بن سعيد، منهم بزاف ديال الفنانين. من الحمد لله كانت تجربه موفقه بزاف. القرار ديال باش ندخل المغرب كان قرار مش حال هادي، لانني انا مشيت خديت كخبره وتعلمت. مي باش زدنا تنقولوا حنا باللغه المغربيه تحكيت مزيان وخدينا خبره وخدينا بزاف ديال الحوايج. ما تنساش بان الدوله العربيه ولا مصر هي معروفه بصناعه السينما. الوغ وهي باقي حد الان يعني معروفه بصناعه السينما. حنا مشينا درنا لي زيفي سبيسيو باش الناس يفهموا. لي زيفي سبيسيو سي لو ماكياج دو سينما، هو الماكياج ديال الافلام ديال بزاف ديال الحوايج. هنايا الحمد لله اللهم لك الحمد بان المغرب بدا تيتقدم في السينما المغربيه، ولكن حنايا صافي لونطون باش مشينا حنا درنا لي زيفي سبيسيو وتعلمت منها بزاف ديال الحوايج وخديت منها تجربه زوينه بزاف ومازال عندي العلاقات ومازال الحمد لله لو تليفون بيناتنا. الحمد لله اللهم لك الحمد. فيما تيجيو لهنايا كاينين فنانات مصريات اللي تنخدموا لهم اللي تيجيو في موازين، كاينين الفنانات اللي تيكون عندهم مهرجانات باقي حد الان تنتعاملوا معاهم، وباقي واحد الصله اللي تكون واحد الصله زوينه الحمد لله وبصداقه كبيره. شوف النبذه ديال التجميل ولا الماكياج اون جينيرال هذا تنعيطوا له حنا ماكياج. من الماكياج متفرع منه بزاف ديال الحوايج. كاين لو ماكياج دو سينما سكون ابل لي زيفي سبيسيو، كاين الماكياج دو شوتينغ، كاين الماكياج دو بلاطو، كاين الماكياج ديال لي كليب، كاين الماكياج ديال بزاف ديال الحوايج. هما الماكياج كل حاجه وفاش مختصه. يعني كمثال حنايا نسون دي ميك اب ارتيست. لي ميك اب ارتيست مختصين في واحد الحاجه اللي معينه، هما لي ماريي ولا هما لو بلاطو. ما يمكنناش حنا نديروا حنا حتى لو شوتي، ما يمكنناش نديروا حنا حتى لي ديفيلي عندهم ماكياج بوحدو، لو بلاطو عنده ماكياج بوحدو. كل حاجه وعندها الطبع ديالها. الوغ ما يمكنلكش انت تجمع هذا الشيء كاع كله، امبوسيبل. نقدر نعطيك كمثال وهذا مثال كبير بالنسبه ليا. نعطيني كمثال بالطب، يعني كل واحد فاش مختص. كاين اللي كارديولوج، كاين اللي بيدياتر، كاين فهمتيني كل واحد والاختصاص ديالو. مي اون جينيرال تيبقى كطب. حنا حتى هي ثاني هنا هي ماكياج، مي كل واحد الماكياج مفرع، كل واحد وشنو عنده. شوف الماكياج الناعم والبسيط لديه حصه كبيره في عالم الماكياج ديال هذه السنه. يعني تحديدا الماكياج اللي سامبل وبسيط. هنا فين كاين الاختلاف عمر. وكاين الناس اللي تيقول لك الماكياج واش عنده طوندونس. جامي دو لا في لي كولور اللي عندهم لي طوندونس. ما يمكنش انايا كمثال غادي تجي عندي وحده عينيها صغيورين ولا شي حاجه وتتبغي باغيه سموكي ولا باغيه شي حاجه وما غاديش يجيها وتتقول لك انها طوندونس. جامي دو لا في ما يمكنليش انا ندير رسمه بوحده معينه كهي طوندونس. لا، لي كولور اللي تيكونوا طوندونس. وبينو وبينك لان باش وصلنا وكل شيء عارف وكاع الناس عارفين بان الماكياج خطا واحد الخطوه كبيره في العالم باجمع. يعني بالدليل هو المشاهير ديال العالم كاع كلهم رجعوا تيصوبوا دي برودوي بسميتهم، لانه وصل النيفو اللي انا جو بونس زعما من تقديري انا وصل ولا تيقاد مع اللباس ولا تيقاد مع عروض الازياء. الماكياج مشى لواحد الدرجه اللي كبيره وكبيره، تخطى الخطوط كبيره بزاف، وهذا مزيان لينا وصافي بليزير. الوغ لي كاليتي بيان سور حاجه طبيعيه في جميع الميادين، ماشي غير في ميدان الماكياج، في جميع الميادين. كاين لو بروميير شوا، كاين لو دوزيام شوا، كاين لو ترويزيام شوا. الوغ لو بروميير شوا راه باين، يعني كاين الناس اللي تتعرف بانها تتقدر تتعرف لي بون برودوي، وكاين الناس اللي تتمشي على جهدها. هذا الشيء انا ما تنكروش. كاين الناس تتمشي على جهدها. كاين لو بروميير شوا، كاين لو دوزيام شوا. مي الفرق ما بين لو بروميير شوا اي لو دوزيام شوا واش كاينه الفرق؟ يعني كمثال انا نعطيك اون مارك ونجيب لك لا ميم مارك
غير هي الدوزيام شوا، هادشي ما تنصحش به. يعني انا اللي تنصح به تتكون اون مارك اللي معروفه نقدر انا نستعملها وهي شويه باهظه في الثمن، وكاينه اون مارك اللي معروفه او ميم طون هي رخيصه متناول الجميع. انا اللي تنقول كاينين لي بون برودوي ما تخافش عليهم، يعني ما نقدروش نقولوا، ولكن كثريه الاستعمال حاجه طبيعيه، واخا كيما بغى يكون الحاجه كيما بغات تكون راه تضر في البشره، تضر بزاف د الحوايج. ولكن الافونتاج اللي كاين دابا رجعوا تيصاوبوا فيهم حتى الاس بي اف، تدخلوا فيهم بزاف ديال الحوايج، تدخل فيهم السيليكون، تدخلوا فيهم بزاف ديال العوامل اللي ما تتخليش البشره تضرر. والاغلبيه ديال الناس رجعوا كل شيء تيبغي البيو، لان البيو صحي وبزاف ديال الحوايج. هنا تنهضر على كتجميل، يعني ما نقدرش نقول لك كماكياج فيه البيو الماكياج البيو راه معروف، بحال اللي داروا جدودنا الكحول بالسواك ولا العكا الفاسي صاصي ما بقاش. مي كاينين الناس دابا كاينين باغ اكزومبل كاين لي برودوي اللي تبارك الله وصلت عندي اللي واصلين ومشاو بعيد. الوغ لو كونتورينغ منين جا؟ الاصل ديالو منين جا؟ الوغ خصك تعرفوا الاصل. حنا ما يمكنناش نهضروا ونقولوا على شي حاجه اللي جات من هنا. هنا الفرق ما بين الدراسه والموهبه، فهمتيني؟ الوغ لو كونتورينغ جا مناش؟ جا نورمالمون لو كونتورينغ لو ستروبينغ. الفرق ما بين لو كونتورينغ ولو ستروبينغ، الكونتورينغ هو الظل، اما لو ستروبينغ سي الاضاءه. لو كونتورينغ جا من عند لي فوتوغراف. الوغ لي فوتوغراف هما باش تمشي تيديروا ان فوتوشوب تصغروا لك هنايا، تيقادوا لك هنايا، هو الاضاءه، هو لو ستروبينغ، تيصوبوك شويه ديال هنايا شويه ديال الاضاءه باش تعطي داك الرونق لداك الصوره وداك الموديل. ولا ماكياج اوتوماتيكمون، لانك بحال اللي قلت لك تخطى واحد الخطوات اللي كثيره وكبيره بزاف. الوغ لو كونتورينغ حنا تنضعفوا به، مي الفرق ما بين لو كونتورينغ اللي تضعف ولو كونتورينغ اللي تنهزوا به لي بوميد. كاينين بزاف ديال الاخطاء بالنسبه لي زابرونتي، لان هذا حاجه عاديه وحاجه بسيطه، بان حنا باقي حد الان باقي تنتعلموا، وشحال ما كبرنا وحنا مازال تنتعلموا، خصو يكون راس صغير. الوغ لو كونتورينغ حنا باش نضعفوا تنهبطوا لهاد لابارتي باش نضعفوا الوجه، اما باش نهزوا لي بوميد تنهزوا غير النص باش تنقادوا لي بوميد. يمكننا نقادوا النيف ولكن ماشي بواحد الطريقه اللي كثيره، حنا تنقادوها لي فاس، يعني دو بروفيل سي امبوسيبل وحده نيفها كبير دو بروفيل غادي نقص ليها سي امبوسيبل، تنقادوها كفاس باش تجي الصوره زوينه. اوغ لا ليست طويله، الفنانات اللي تعاملت معاهم فنانات كبار بزاف الحمد لله، فنانات بزاف، منهم الفنانه الكبيره اسماء منور، منهم الفنانه الكبيره هدى سعد، منهم الفنانه والرائعه لانني انا تنعشقها فاطمه الزهراء القرطبي، منهم الفنانه الكبيره فاطمه الزهراء العروسي، منهم الفنانه والممثله القديره السعديه لاديب، الفنانه مريم الزعيمي، الفنانه نورا السقلي، منهم عدد. من الحمد لله لي فام، المراه المغربيه عندها هنا واحد النقطه بغيت نشيرها. المراه المغربيه لافونتاج ديالها رجعت طبيعيه وديما طبيعيه. حنا ما عزيزش علينا كرجل شرقي كرجل مغربي، ما عزيزش عليه شي حاجه كي ارتيفيسيال. حنا ما عزيزش علينا التجميل، واخا التجميل رجع موضه، ولكن المراه المغربيه تتفاداه الاغلبيه، يعني بزاف ديال ان سيغتان اج تتفادى. يعني باغ اكزومبل كاينين شي عيالات اللي تيصاوبوا شي حاجه ديال فلتر صغار، ما تيصاوبوش عمليه تجميل كبيره، ماشي بحال الشرق الاوسط اللي هما تيتغيروا كاع كلهم. اما الفنانات المغربيه تبارك الله وصلت عندي كاع كلهم سي سون دو توب. اوكي لي ميك اب ارتيست الحاليين اللي كاينين دابا حاليا، يعني ما نقدرش نعمم، يعني هما محسوبين على رؤوس الاصابع وتبارك الله وصلت عندي كاع كلهم زوينين. لافونتاج كل واحد لو ستيل ديالو، هنا سي ان افونتاج كل واحد والرسمه ديالو، كل واحد والرونق ديالو. يعني كمثال كاين ناس كاينين دي ميك اب ارتيست اللي الزملاء ديالنا، انا تنهضر على الوطن المغربي، على الصعيد المغربي تنعرفوهم كاع كلهم. كاين اللي تيبغي سموكي، كاين اللي تيبغي صامب، كاين اللي تيبغي سبانيش، كاين اللي تيبغي بزاف ديال الحوايج. مي لافونتاج ديالهم كاع عندهم سميه راه تبارك الله ناجحين. ما نقدرش نعطيك الاسماء، الا عطيتك الاسماء غادي ننسى واحد من صحابي. الوغ انا تنعطي كعامه تبارك الله اللي عنده الاسم ديالو ومزيان، واللي جاي صافي دو بيان و تري بيان. شويه ديال الخبره، شويه ديال الصبر، انا ديما تنقولها، شويه ديال الصبر، وان شاء الله ما يكون غير الخير. غير بنادم يخدم يحبب الخدمه، يحبب الحرفه فيه، باسكو الحرفه الا ما بغيتيهاش ولا ما بغاتكش راه حاجه طبيعيه، راه ما عمرك ما تبغيها. احتكار هذا ماشي تيبقاش احتكار، هذا ما تيكونش احتكار. انا فهمت بانك شنو باغي توصل، ما تيكونش احتكار، تيكون صداقه. فهمتيني؟ دابا كمثال انا وياك حنا اصدقاء، ما يمكنليش انا ما نقدرش نقول لك باني ما تنتعاملش مع فلان ولا فرت، لا انا ترتاح معك
وترتاح مع فلان، هذا تيتسمى بانه صداقه. ما تمشي ماشي ما عمره ما يكون ما عمره ما يكون بانه هو باغي مع فلان ولا مع فلان، هذه تتسمى صداقه. وانا بالعكس باش نكونوا حنا اصدقاء وتنكونوا عارفين الخدمه كي دايره، راه تنجحوا الفرح ولا تنجحوا العراسات، راه تقريبا توصل حتى 90%، باسكو حنا نكونوا فاهمين. باش تكون المفاهمه تكون شي حاجه كبيره. ما نقدرش نقول لك ما عرف، ما نقدرش نقول لك هذا السؤال هذا، باسكو شوف جميع الميادين كاينين دي لوبي، كاينين يعني في اي ميدان. الراي ديالي انا غادي نقول لك واحد الكلمه بسيطه، انا فهمتك شنو بغيتي تقصد. الوغ حنا كدوله مغربيه باش ندخلوا الديور المغربيه راه تنوليو وحدين منهم. الوغ فهمتيني. الوغ هذا سميتو فرح، ما سميتوش قرح. بنادم لا، حنا تنغنيو معاهم، تنشطحوا معاهم، تنقادوا معاهم بزاف ديال الحوايج، مي كل واحد ولا ستيل ديالو، كل واحد ولا استراتيجي باش غادي. يعني كاين اللي تيشوف راسو بانه مغني راه تيغني ما عنده حتى شي مشكل، ماشي مغني تنقولوا حنا مؤدي. مي كاينين الناس اللي حنايا باغ اكزومبل حنا ما تنقولش انا ضد، نو دو تو، انا بالعكس ما حدك تدخل الدار المغربيه تتولي انت واحد منهم، تنفرحوا معاهم، تنشطوا معاهم بزاف ديال الحوايج، او كان بروبليم. هذاك تيبقى حريه شخصيه، كل واحد وكي غادي. من الفنانه الكبيره والقديره وديما تنقولها، الفنانه والاستاذه لطيفه رأفت، سا سي سور سيغتان. هذاك ما نقدرش نقول لك كحلم، لا نقدروا نقولوا كحلم، لان ذاك السيده فوق راسنا وعينينا، الاستاذه لطيفه رأفت. كاينه الفنانه ابتسام تيسكات، الفنانه سلمى رشيد، باقيين يعني تبارك الله. وصلت عندي الساحه الفنيه دابا عامره، يعني غير اللي ما بغاش. هي الى كلاس ما عندي ما تبين، هي مبينه راسها ما شاء الله. سي ان طابلو اللي درتي فيه يجي معاها، سي لا كلاس. كذب على الله، راه انت تتهضر على استاذه وفنانه قديره، يعني ما تنهضروش حنا كلاج، نو كلاج في الفن ما شاء الله عليها، والله يحفظها. ويكون شرف ليا ان شاء الله كبير، وان شاء الله غادي يكون لقاء ان شاء الله قريب. غادي نقول لهم تبارك الله عليكم، وتبارك الله عليكم، ما شاء الله على المرأة المغربية. الله يخليكم ديما هكا، توجور بوزيت دو توب، ومرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.